السلام عليكم أزول الفلاوان، واش راكم يا الشعب الجزائري؟ فوالا رانا ديما في لوغانو في سويسرا، على بالكم كما قلت لكم ساعة سي اون فيل مانيفيك. دونك هذه المنطقة يعني يهضروا طليانية، ولا مافيا جزائرية متفاهمة 100% مع المافيا تاع طليان. دونك وريت لكم ساعة درت لنا لايف خفيف. كان واحد الشركة هنايا يسموها سامكو. هذه الشركة سامكو هي اللي تبيع 100% من الغاز تاع الجزائر. سوناتراك ما تبيع والو. كاع لي كونترا دو كوميرسياليزاسيون دو غاز الجيريان ينداروا هنايا في لوغانو في سويسرا. سوناتراك 0 سنتيم. راكم تسمعوا؟ 0 دينار، 0 دولار ولا 0 اورو. يعني كاع دراهم راهم هنا. هنايا في لوغانو. هنا الجنة على بالكم خير من جنيف. والطليان الشركة الطليانية إني تاع لا مافيا تاع الطليان عندها 50% تاع كاع لي كونترا تاع الجزائر. راكم تسمعوا مليح ها؟ إني انتربريز إيطاليان دو بترول عندها 50% de tous les contrats commercialisés par l'Algérie. Et il y a une entreprise qui s'appelle Samco qui s'occupe de tout ça. Voilà, donc هضرنا مع الكونتابل هنايا الساعة، درنا لايف اكسكلوزيف، فيديو اكسكلوزيف نديرها لكم في الليل ان شاء الله وتسمعوا بودنيكم. سي كاتاستروفيك. وشكون اللي نيغوسي هذا الدراهم هذو؟ وتقدور السراق والخائن تاعو تقدور. راكم تسمعوا مليح؟ دونك فوالا هذه هي كاسامكو جايه لي هنا كما قلت لكم ساعة تشوفوا بعينيكم. فوالا هضرنا مع لو كونتابل، حكى لنا كل شيء مسكين. جيسبيغ باللي ما يخرجوش ما خدمتو. فوالا هذه هي الشركه سامكو. حبسوا عليها في انترنت سامكو SAGL، سيبوها في انترنت لوغانو LUGANO. فوالا سي او 27. فوالا العنوان هنايا 27. نقول لكم اكزاكتومون. دونك سي شوفوا وين جايين، ماغازان دو لوكس. شوفوا لي ماغازان دو لوكس ما شاء الله، بيجوتري دو لوكس. اللوكس فوالا. تعرفوا الشومي؟ النساء يعرفوا الشومي. شومي باري. شومي سي جويلري. دونك سي ان دي بلو غران بيجوتيي او موند في العالم كامل. فوالا راكم تشوفوا هذه لا باغ دير 4000 فرون سويس. هذه 1000 وهي رايحه. لا مافيا تاع الجزائر هنا تشري، هنا تشري العقار، تشري لي بيجو لي بيل روب. فوالا ان اوت بيجوتي هنايا. فوالا فورتوني ولا فورتوناي. دونك فوالا شوفوا بعينيكم. دونك سي 27 فيا ناسا. Voilà, l'adresse est ici, 27 via, c'était à la rue NASA. راكم تشوفوا بعينيكم سي الجنة هنايا على بالكم. وريتكم ساعة باتيك فيليب لي مونتر دو لوكس. باتيك فيليب يا الله يعاونكم. فوالا هنايا لا مافيا الجيريان قسمت دراهم تاع الغاز مع لا مافيا تاع الطليان شركة إني. فوالا سيت ايسي يا الشعب الجزائري. على بالكم ديما يهضروا لكم على البترول، بصح عمرهم ما يهضروا لكمش على الغاز. باسكو الغاز الجزائري 100% من الغاز تاع الجزائر يقسموه مافيا تاع الجزائر مع المافيا تاع الطليان. ودراهم راهم هنايا في لوغانو، بين لوغانو وبلجيكا في بروسيل. وتعرفوا شحال من دراهم؟ سي دي مليار دو دولار. مانيش باغي نمرركم مع لو شيفر باسكو خير ما دروكدوش مليح الليله. ان توكا ندير لكم من فيديو اكسكلوزيف في الليل ان شاء الله، بالك جويه 12 ولا الوحده تاع الليل. فوالا هنايا لوغانو خير من جنيف. سي لو بارادي سي لو بارادي تاع لي بي دو غولف تاع لا مافيا الجيريان. شوفوا الماء كي داير، شوفوا سي ترونسبارون.
الغاز راهم هنايا شركه سامكو. وهذه شركه سامكو قلت لكم نص مافيا تاع البلاد ونص مافيا تاع الطاليان. فوالا الدورو ما يدخلش للبلاد، راكم سامعوا مليح. 0 دينار 0 دولار 0 euro ne rentre en Algérie. فوالا هذه هي لوغانو. وهذه لوغانو هي ولايه اسمها تاع تيسينو. وهنايا منعوا النقاب هنايا. وهنايا جيت لهم اشاك فوا نجي لهم هنايا باسكو كاين لوغانو ولوكارنو. ومن بعد نديرو انتي لايف شو النقاب باسكو انا قلت لهم لي سويس، قلت لهم بغيتو تمنعوا النقاب، هيا ردوا لنا الدراهم تاع الشعب الجزائري. Donc voilà, donc ce soir je vous mets une vidéo exclusive avec le comptable de la société Samco. Voilà, دخلنا عنده ساعة، هضر معنا. Voilà دوغا et toujours مع المناضل. السلام عليكم، مرحبا بكم. حبيت نقول على القصه هذه تاع قبيلاتي. دخلنا السوسيتي هذه تاع سونتراك، هذه اللي راها تخدم، يعني ماهيش السوسيتي تاع سونتراك بصح تاع النمسا، هذه سويسرا. يعني قال لك عندهم غير بيرو هنايا يدوا 50% الدراهم تاع الجزائريين. غير بيرو واحد يخدم فيه اورديناتور يدي 50% من الدراهم تاع الجزائريين، يعني يتقاسموا النصف، ما عندهم والو، يعني كلش يخدموا الجزائريين بصح هذو يدوا الدراهم. وقال لك الدراهم اللي يجيبوها ما يخلوهاش هنايا، نص هاي يخلوه هنا والنص الاخر يدوه لبلجيكا. يعني هذه سي تري غراف، سي تري غراف. يا اخي زعما تقولوا هذا سمعنا 49-51 بور لالجيري، بصح هنايا قلنا الكونتخير، ما قلنا 50-50 والله ما كانش 50 بلا خدمه. غير واحد قاوري قاعد في بيرو يشرب في القهوه، والجزائريين يحرقوا ويموتوا في البحر، والشماره يعني كاينين بزاف في البلاد. وهنايا إنباق خاتم قيمه الراتب تاع الطبيب، قيمه الراتب تاع الطبيب غير خاتم واحد قيمه الراتب تاع الطبيب. يعني وين صفينا لهذه الدرجه؟ عادوا ما يحسوش بينا كيما هكا. يعني احنا الدرجه الاخرى وهما الدرجه الاولى. والله كيفاه عيب عليهم، والله غير عيب عليهم. بصح يجي نهارهم، بربي ان شاء الله يجي نهارهم ان شاء الله. يعطيك الصحه سي عمر. لا مزيان. واش راكي؟ السلام عليكم أزول، صافا بخير؟ السلام عليكم أزول في الاول. الحمد لله. الوغ كي سمعتي الكونطابل تاع ضحكنا Ça c'est grave quand même. والله سي غراف. Ça c'est grave. وي اون اتوندي با تو سا. ما سنيناش هاد لا سوربريز تاع اليوم. دخلنا وازا كيما نقول. درنا مفاجأة سوربريز اليوم. مفاجأة كبيرة للجزائريين باش يشوفوا دراهمهم وراهم، ولقينا غران كونفر فيد. ما على بالناش دوك وراهم دراهم. هو وحده في البيرو واحد قاوري وعطانا كاع بلي ديتاي. De toute façon, on a tout filmé. ان شاء الله ما يخرجوش، ما خدمتو. انا جيسبيغ اليوم صاي سي الديرني جور باقي لا ينحوه مسكين في بلاصتو، بس كلش بالديتاي. البروبليم رشيد كيما دخلنا وصورنا في اللايف، عيطوا له تاع الجزائر، عيطوا له ديريكت، التليفونات عاد يصونوا في البيروات هذوك، عادوا يصونوا التليفونات يقولوا له فوالا يهضروا. هو مسكين ماهوش مال بهذه الحوايج، ماهوش مال بهذه الحوايج، ما عرفش كيف يدير. ما عرفش كيف يدير. على هذيك يعني يراقبوا في كلش، هذو الديريجون هذو يراقبوا في كلش. نطلبوا منهم اذا الدرجه الاخيره يعني يديروا حاجه في حياتهم، باسكو راهم غير 80 60 يعني يديروا حاجه في حياتهم. راهم مازال لهم 5 سنين، والله العمر بيد ربي، بصح راهم مازال لهم غير شويه يعني يكتبوا ليستوار هكا باش نديروا لهم تماثيل كيما هنايا. خاطر اخرى نديروا البوتفليقه تمثال كيما هذا، نقولوا بوتفليقه ودار حاجه مليحه ان شاء الله. فخامته. يعطيك الصحه سي عمر. فوالا نكملوا معكم هذه الرساله. وعلى بالكم انا عمري ما نهضر بلا دليل، واللي ما عجبوش انا يشكي بيا، ما عندي اوكان بروبليم. صافي لونطون نهضر لكم باللي الشركه هنايا سامكو يعني شاركين فيها طليانيين. على هذا الشيء طليان محكمه تاع ميلانو ما دارت والو شكيب خليل. على بالكم انا كيما كنت حاضر في الجلسه، كيما قالوا باللي فريد بجاوي حكموا عليه 5 سنين و5 شهور حبس. شكيب خليل والو، تعرفوا علاش؟
باسكو اني الشركه الطليانيه تاع البترول عندها 50% تاع كاع لي كونترا دو غاز تاع الجزائر، وهذيك 50% تاع الجزائر ما تدخلش البلاد، راهي قاعده هنايا بين لوغانو هنا في سويسرا وبلجيكا. سي تري تري غراف. وراهم هذو لي ديبوتي تاعنا لي سيناتور يديروا يطلبوا يعني تحقيق اون انكيت في البرلمان، ماشي يهضرونا على بوحاجه، لا هضرونا الدراهم تاع الغاز وراهم. لماذا دورو تاع الغاز ما يدخلش في الخزينه الجزائريه؟ والحراقه مساكن تاعنا راهم يموتوا في البحر مساكن. راكم تشوفوا الناس ما عندهاش سكنه، الناس راهي تستنى لا ديال من 2001. راكم تشوفوا العداله تاعنا راهي عيانه مسكينه، يا دوسيات بلا حساب. وراكم تشوفوا بلي الممثلين تاعنا راهم يدخلوا من الحبس صحفيين اتسيتيرا حقوقيين مساكن. ولا مافيا هنايا راهي عايشه لا بالفي هنايا في سويسرا، وحتى واحد ما يهضر معاها. فهمتوني الشعب الجزائري؟ دونك سو سوار vous allez tout entendre inchallah du comptable de la société Samco, une société algéro-italienne, une société entre la mafia algérienne et la mafia italienne. وعلى بالكم انا ما نخاف من حتى واحد، انا نخاف من ربي سبحانه وبرك. واللي ما عجبوش الحال يروحوا في الواد نورمال، باسكو حنايا ديما نهضروا بالدليل. وحنايا خاطينا شونتاج، انا ما ندير شونتاج على حتى واحد، انا ما نطلبش الناس اتونسيون لو كان ما تعطوليش دراهم نبرح، لا انا خاطيني انا الحمد لله تو فا بيان. نهضر بالدليل، حنا رانا نحوسوا الانتيغي تاع الجزائر كامل، رانا باغيين باللي هذا السراق والخائن تاع ود قدور اللي راه يخون ويخبي دراهم تاع الشعب الجزائري يخرجوه ويدخلوه الحبس، باسكو سي ان فولور انترناسيونال. وانا ما فهمتش كيفاه سراق وخاين راه يحكم في الشركه وطنيه كيما سوناتراك، وواحد مسكين ممثل ولا مغني كيما كامل بوعكاز ولا غيدا سيتي 16 ولا صحفي كيما عدل الملاح راهم في الحبس. هذه ما فهمناهاش. وان شاء الله صحفي جزائري عبد الكريم زغيلاش اللي عنده